السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناه شيف في بيتي ام وليد. اليوم بغيت نوجد معكم كيكه ديال الكريم باتيسري اللي كتجي رائعه في المذاق. بسم الله على بركه الله. عندي هنايا 250 مليلتر ديال الحليب وجوج معالق كبار ديال كريم باتيسري، نضيف لها 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده، غادي نديرها على نار مهيله. هنا صافي من بعد ما درتها على نار مهيله، المهم غادي نديرها في تبرد، نديروها في الثلاجه، ومن بعد غادي نصاوبوا الكيك. هنايا عندي 3 ديال البيضات، وعندي كأس الا ربع من السكر سنيده، هنايا نصف كأس ديال الزيت، هنايا نصف كأس من عصير البرتقال، وغادي نزيد لها يعني رشه ملح ومركز الليمون. الا ما عندكمش مركز الليمون غتحكوا الا التشين ولا ليما ولا. صافي من بعد غادي نضيف الدقيق ونزيد لها حتى 2 معالق كبار من النشا. علاش كنضيف النشا؟ كيعطي في الكيك واحد الهشاشه زوينه. الا ما عندكمش النشا ضيفوا معلقه كبيره من الخل، ومن بعد غادي نضيف الدقيق وخميره الحلوى. هنا عندي كأس الا ربع من الدقيق، وغادي نزيد عليه 15 غرام ديال خميره الحلوى، ومن بعد غادي نزيدو الدقيق شويه بشويه على حسب الخليط اللي عندنا. انايا في هذا القوام عطاني كأس ونصف من الدقيق وجوج معالق كبار من النشا. ما عندكش النشا غادي ديري كاس ونص ديال الفرينه وجوج معالق كبار ديال الدقيق ايضا الفرينه، ومعلقه كبيره ديال الخل. غادي نضيف ثاني الدقيق نصف كاس، انا هنايا وجدت المول اللي غادي ندير فيه الكيك، درت في هذا المول دهنته بالزبده، وغادي نضيف ليه العجين. من بعد غادي نضيف كريم باتيسري اللي خليتها بردت مزيان، كتجي زوينه بنكهه البرتقال ومركز الليمون، كتجي زوينه بزاف. المهم غادي ندخلها للفران على درجه حراره 180 درجه. هنايا ضفت لوز ايفيلي، تزيين يعني اختياري.
هذا هو الكيك اللي من بعد ما خرجته من الفران صافي غادي هنايا ندهنها باي حاجه كانت عندنا، يعني عسل ولا وانا باش تعطيني واحد اللمعان في الكيك وصافي. المهم نتمنى انكم تجربوها، كتجي لذيذه بزاف. صافي هذا هو القوام الكيك اللي كيجي لذيذ بزاف، بالكريم باتيسري وايضا عصير البرتقال ومركز الليمون. كتجي زوينه بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوها. ما تنساونيش بلايك واشتراك ودعم القناه. وشكرا على المشاهده، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.